بس والحسين اكثر عذاب يتعذب به الانسان من يشتاق والانسان المقابيله ما موجود. فانا اتعجب على ناس انه من تشتاق الشخص ما تروح له. يقول الليلة ما ادري ايش صار بيه، هيك فجأة لوحدي قاعد واشتهيت تكض ايدي. قمت من فراشي اعاين وينك انت وما اجيت، وفجأة كل شي انطفى بعيني. بهالدقيقة تذكرت كنت ناوي وياي تبقى، اي نويت وللأسف بس ما بقيت. كان عند البوم كامل من صورك، قلت من افرغ اشقهن، ما فرغ اشتققيت. كنت ما تدري انا احبك ودرت وجهك من دريت.